83 مستشار برلماني كيصوتوا ضد اللجنة ديال تقصي الحقائق. انا والله ما فهمت صراحه، ما فهمتش. يعني مادام نتايا كتصوت ضد واحد القانون لا التكوين ديال واحد اللجنه، اذا انت في كرشك العجينه. يعني فضحوا راسهم براسهم كاع هادو اللي صوتوا ضد، راه يديهم مغمسه حتى التالي. ايوا شي حاجة اكثر من هادشي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. خليكم مع التصريحات هادي. واش ما نستحقوش عباد الله دير تقصي الحقائق؟ ولا تنقولوا كاين السرقة شعبا ومجتمعا وصحافه وسياسي اجماع. واش ماشي عيب وعار عندنا مؤسسات مشلوله؟ واش ماشي هذا هو اللي خصو يكون نقاش وسط المغرب كامل، وخرجت التحقيقات وخرجت التصريحات وعجزنا؟ علاش ما ديرش لنا تقصي الحقائق؟ علاش؟ لانهم غيوصلوا لانهم هما. تصور لو كنا حنا الفراقشيه، كنت انا وهاد اللي عرفتي شكون داروا لنا؟ كون علقوا وما عندنا والو، ما عندنا والو، كيحكموا علينا غير هكاك. ما كاين غدا خلي هذا الموضوع هذا حتى غدا ان شاء الله نوريكم كيفاش تحاكمت. علاش ما ديرش لنا التقصي الحقائق؟ 83 برلماني مستشار رفضوا تشكيل لجنة لتقصي الحقائق بخصوص الدعم اللي قدمت الدولة لمستوردي ديال الاغنام. علاش الدولة عطات الفلوس لدوك الناس؟ قالت لهم، خرجت الملاير من مال الشعب المغربي باش المغاربة يشريوا اللحم في متناول ديالهم، في مستوى القدرة الشرائية ديالهم. جابوا اللحم وجابوا الغنم وسرقوا ونهبوا، وبقى اللحم غالي، وخرج المجتمع كيشكي من الغلا، وخرجت الوزارة كتهضر، ونزار كيقول فراقشيه، والعالم كيهضر. وديك المؤسسة البرلمانية اللي فيها ممثلي الشعب واللي فيها ممثلي الاحزاب، وقبل ما يكونوا ممثلي الاحزاب هم ممثلي الامة المغربيه، خانوا ثقة الامة وخانوا الدستور. ويا حسره، علاش ما غتشكلش من تقصي الحقائق؟ السؤال اليوم في المغرب، واش هذا النقاش خدا بعده؟ كيناقشوا المهداوي تشهير بيا فيما عطيتي راسك. شكون اللي اخطر؟ حنا اللي خدينا فلوس فراقشيه. انا خديتكم شي دعم المغاربه؟ سرقت شي فلوس ديال الدعم؟ واش انا ديت شي فلوس ديال الدعم؟ فلوس ديال الشعب المغربي. علاش هذاك البرلمان خلصك انا ب4 المليون؟ علاش اخويا ندير ديك الانتخابات انا في 5 سنين ونخسر الملاير ونقول عندي انتخابات، وتجي اليه دستورية كتسال الدستور تعرقلها؟ قول لي علاش كتعرقلها؟ الا كنتي غدير اليه دستورية وغدير تقصي الحقائق وسيترتب عن هذه الالية ضرر المالية العمومية ولا توقع شي فتنه، انا متفق معك. قنعني شنو غيوقع المشكل. درتو واحد لجنة تقصي الحقائق، شحال تخسروا؟ غتخسر شي واحد شي حاجة من جيبو؟ واش غتخسروا شي حاجة من جيبكم؟ واش غتهضروا شي زمن؟ قول لي فين كاين الضرر؟ ياك جالسين ما كتجيوش كاع. علاش؟ وشكون اللي عرقلها؟